ونور فوانيس. وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. لو اول مره تشوفي قناتي يا ريت تعملي اشتراك للقناه ولايك وشير للفيديو. اعملي مشاركه مع اصحابك، مع اي حد تعرفيه، علشان لو حب الفكره وعاوز يعملها يعملها. ان شاء الله باذن الله هعمل معاكم الفانوس الجميل ده. فكرته سهله جدا وبسيطه، لان هستخدم فيه البرطمان الازاز اللي انتم شايفينه ده. اي برطمان بتاع مربى او برطمانات الجبنه يعني، بس يكون بالشكل اللي هو المربع ده. طريقته سهله جدا جدا، واي حد يقدر اللي هو يعملها بكل سهوله يعني. اول حاجه هحتاج معايا كرتون، وهحتاج ورق فوم طبعا، وقلم، والبرطمان ده، وهحتاج المقص، وهحتاج استرس وحاجات اللي انا هزوق بيها الفانوس في الاخر. عارفين انتوا الالماظ الكداب ده اللي هو بيتباع في المكتبه، بيبقى المتر تقريبا ب5 جنيه وحاجه زي كده، فهنستخدمه في التزيين يعني. اول حاجه هعملها هجيب البرطمان الازاز، هثبته كده، وهاخد المقاس بتاعه من تحت، مقاس الضلع بتاعه من تحت يعني، علشان اعمل القاعده بتاعه الفانوس. تمام. انا مش بشتغل بمسطره ولا حاجه، انا بشتغل كده عادي. والمقاسات يعني بتطلع معايا مظبوطه الى حد ما. لو طلعت فيها اي حاجه، اي مليات يعني بتبقى زياده كده، بروح قصها عادي خالص. بس انا متعوده على كده من زمان، بشتغل من غير مسطره ومن غير حاجه، والحاجه بتطلع معايا مظبوطه وجميله. دي هتبقى القاعدة. طبعا خدت المقاس بتاعها من فوق، والمقاس اللي هو بتاع الأضلاع اللي في الجنب ده انت بتعمليه بالشكل اللي انت حباه. لو حابة يكون القاعدة بتاعت الفانوس من تحت تكون مربعة، عادي ممكن تنزلي ويبقى على شكل مستطيل كده. لو حابة يكون اللي هو بشكل الفانوس اللي هو العادي، بتبقى القاعدة بتاعته مفرودة كده شوية، هتعمليها بالشكل اللي انا عملته ده. طبعا عملته بالقلم الجاف، وبعد كده همشي عليه بال بالمقص، علشان يبقى معايا مظبوط وكده. وطبعا هقص منه 4 اجزاء، علشان يبقوا ال4 اجزاء بتوع القاعدة يعني. طبعا ممكن تعملي الحركة دي بورق الفوم على طول. بس طبعا علشان انا هستخدم البرطمان الازاز، فهو هيكون تقيل شوية على الورق الفوم. طبعا الورق الفوم لما يثبت في بعض وكده هيبقى حلو وبرده وكويس. بس انا حابة القاعدة من تحت تكون متينة يعني. فهعمل الكرتون، هقص الكرتون وهقص عليه الورق الفوم وهغلفه من بره، بحيث ان القاعدة بتاعت الفانوس تبقى جامدة يعني. حتى لو وقع على الارض مثلا، او اتخبط خبطة كده او خبطة كده، يبقى خامته كويسة او متين. ممكن تستخدمي اللي هو لو حابه يكون امتن من كده ويكون جامد خالص، ممكن بدل الكرتون يبقى ورق من اللي هو بتاع النتيجة. اي نتيجة عندك قديمة ممكن تجيبيها، وهتستخدمي طبعا مقص حامي جدا، يا اما مشرط، علشان تكون القاعدة اقوى من كده يعني. بس بالكرتون برضو بتطلع جامدة وحلوة قوي. وبعد ما قصيت ال4 اجناب بتاعه القاعده زي ما انتم شايفين كده، هم كلهم مقاس واحد. بعد كده هجيب الورق الفوم، وهبتدي اللي انا اثبت عليه ورقه الكرتون، وهي هقص عليها يعني، هقص عليها بالمقص. هحدد كده بالقلم زي ما انتم شايفين، وبعد كده هقص بالمقص.
انا كده قصيت واحده اهو، هعمل كده على الاربع جناب بتوع القاعده برضو. هفضل اعمل كده لحد ما اخلصهم هما الاربعه، يبقى قصت لهم الورق الفوم بتاعهم. عندي هنا الورق الفوم اللي عندي مش من النوع اللي هو بيلزق يعني، مفيش فيه لزق من ورا، فهستخدم المسدس الشمع في ان انا اثبته على الكرتون. طبعا اللي هو اللي بيلزق من ورا ده هيبقى اسهل بكتير، بس ده برضو بيبقى متين وبيبقى جامد ولازق كويس جدا على الكرتون. كده بقى همشي المسدس الشمع على الكرتون بتاعي، وهلزق عليه الورق الفوم. هعمل كده في الاربع اجناب، والخطوة اللي بعد كده بعد ما ينشفوا كده هبتدي بقى اللي انا اثبتهم في البرطمان الازاز من تحت. هحط كده الشمع على الازاز وبعد كده هثبت الكرتون. وبيثبت ما شاء الله حلو قوي يعني بيجمد بسرعة. طبعا هثبتهم برضو من الجناب، يعني من الجنب كده هلزقهم في بعض الكرتون علشان القاعدة كلها تكون لازقة في بعضها يعني وتبقى متين. كده انا خلصت القاعدة بتاعت الفانوس، وكده خلصنا من اول جزء، واللي بعد كده سهل جدا يعني. الخطوات الجاية برضو سهلة خالص. دي شكل القاعدة اهو. هبتدي هنا اللي انا اقص قطعة كده من الكرتون علشان احطها فوق الفانوس، واعرف ان انا اعمل عارفين انتوا اللي هو البوز بتاع الفانوس من فوق ده. مش هعرف اعمله غير لما احط القاعدة دي فوق البرطمان. وطبعا الجزء اللي هو اللي بيتربط في الغطا بتاع البرطمان ده، هقصله برضو حتة من ورق الفوم على قده علشان اغلفه بيه. تمام، قصيت له حتة اهو، هلزقها برضو بالمسدس الشمع. كده انا خلصتها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. لو الورق الفوم يعني كانت حتة صغيرة او قصقص او كده بكملها تاني عادي. بعد كده هغلف بقى الكرتونة اللي انا هحطها فوق دي، هغلفها بورق الفوم. وهجيب الاستك ده اللي هو بيتعمل بيه الاساور والحاجات دي. ممكن برضو خيط. أه هحط يعني زي اكسسوارات كده او حاجات تبان من البرطمان من جوه علشان ما يكونش فاضي يعني. هقصهم اجزاء يعني مش متساوية خالص، يعني كل واحد مش قد التاني علشان الحاجات اللي انا هحطها ما يكونوش كلهم لازقين في بعض. قصة كده هلال من ورق الفوم، قصهم اتنين يعني قصاد بعض، تبقى واحدة من الوش وواحدة من الظهر علشان طبعا البرطمان شفاف فتبقى باينة شكلها حلو.
بعد كده هلزق فيها الاستك ده. ممكن برضو خد زي ما قلت لكم قصة تاني، قصة نجمة وقصة قلب وقصة هلال، يعني قصة كذا حاجة كده علشان يعملوا منظر في قلب الفانوس. هعملهم بنفس الطريقة وش وظهر، يعني الحاجة قصها وش وظهر، وهلزق فيها الاستك ده، وبعد كده هلزقها في الكرتون. زي ما انتوا شايفين كده انا كده قصيتهم كلهم وعملتهم، قصدي كلهم لزقتهم يعني في الاستك. وبعد كده بقى هجيب المسدس الشمع وابتدي اللي انا اثبتهم في الكرتون. كده انا ثبتهم كلهم اهو، شكلهم جميل قوي. بعد كده هدخلهم بقى في قلب البرطمان، وهلزق طبعا الكرتون دي هلزقه برضو في البرطمان، يعني بالمسدس الشمع علشان يبقى ثابت وكده، واعرف ان انا اكمل الجزء اللي فوق. بصوا هو دلوقتي يعني كده انا قربت ان انا اخلص يعني. اللي باقي بقى برضو حاجات سهلة خالص. هو شكله دلوقتي والله جميل قوي، يعني مش عايز اي حاجة، بس طبعا لازم اكمل الفانوس. قصيت هنا المثلثات دي علشان اعمل الفانوس من فوق. طبعا خدت المقاس بتاع الكرتون، بتاع المربع الكرتون اللي انا عاملاه ده، وقصيت بقى المثلثات دي بناء عليه، بناء على المقاس بتاعه يعني. وقصيت برضو عليها الفوم، وهثبتهم كلهم كده على الفوم. بعد ما اخلصهم كلهم هبتدي بقى وينشفوا خالص هبتدي اللي انا اثبتهم فوق. زي ما انتم شايفين كده المقاس بتاع المثلثات انا واخداه على واخداه على الكرتون. بس طبعا الورق الفوم ممكن يكون اي حته جايه زياده شويه او كده، فانا شغاله بقى الحته اللي هلاقيها زياده هقصها بالمقص عادي خالص يعني. بصوا طبعا كل الحاجات اللي فوق دي هتتدرى دلوقتي، هظبطها بالمسدس الشمع. وفي الاخر طبعا الاسترس والحاجات ده برضو بيداري اي حتة مفتوحة، اي حتة مثلا فيها شمع طالع او كده. طبعا كل ده بيتدارى. الحتة اللي انا هلاقيها زيادة هروح قصها برضو. كده انا خلصت الفانوس اهو، كل حاجة بقت تمام. هجيب بقى الاستراس اللي موجود عندي، وهبتدي بقى اللي انا اشيل الاجزاء اللي هي البواقي بتاعت الشمع اللي موجودة عليه.
في حتت شمع كده بتبقى طالعة يعني هشيلها. طبعا الفانوس هعمل له ايد، هعمل له ايد بالكرتون، فقصيت كده سيرين رفيعين خالص وهلزقهم في بعض، هثبتهم في بعض علشان تبقى جامدة يعني. وهعملها بالورق الفوم برضو فهتبقى اجمد من كده كمان. فقست طبعا مقاس الكرتون ده ما بين البرطمان من فوق والقاعدة زي ما انتوا شايفين كده. قسته طبعا قبل ما اشتغل. هقص الورق الفوم كده على قدها وهتنيها كده كذا تانية لحد ما تغطي ورقة الكرتون كاملة يعني. بعد ما اقصها كده على قدها هجيب بقى المسدس الشمع وابتدي اللي انا اغلفها بيه. في الحتة دي بقى يفضل يكون الورق الفوم ما يكونش من اللي هو بيلزق من ورا ده، علشان مش هيثبت وهيفك بعدها يعني. فالمسدس الشمع هيخليها اقوى، هيخليه اقوى يعني وكده ومش هيفك. بعد ما خلصتهم هما الاتنين هبتدي بقى اللي انا الزق الايدين بتاعتها من عند الورق الفوم كده ومن عند القاعدة. تمام، هتنيها بالشكل ده كده وهسيبها لحد ما تثبت. وهعمل برضو التانية بنفس الطريقة يعني. زي ما انتوا شايفين كده انا كده خلصتهم اهو. جبت بقى الاستراس اللي هو الالماس الكداب ده، وهبتدي بقى اللي انا داري الاماكن ما بين البرطمان الازاز وما بين القاعدة، الاماكن اللي هي ظهر فيها الحتت الكرتون وكده يعني، علشان الشكل العام يبقى كويس. ما يبقاش في حاجة شكلها مش حلو يعني. هلف يعني داير ما يدور كده، وهعمل برضو الحروف اللي تحت دي.
زي ما انتم شايفين كده يا بنات، انا هعمل برضو الحروف دي. تمام. ممكن برضو تستخدمي اللي هو تجيبي اللميع ده والجليتر، وتقومي رايحه جايه رشه على فوق الشمع، هيدي برضو شكل جميل قوي. وممكن برضو اللي هي الشرايط الستان اللي هي الرفيعه خالص دي برضو تتلزق برضو بالشمع. يعني في كذا فكره يعني. هخلص طبعا القاعدة من تحت. وده كده الفينش يعني بتاع الفانوس كده خلاص. هعمل برضو الجزء اللي هو اللي فوق خالص ده، اللي هي الراس بتاعت الفانوس، برضو فيها اماكن الشمع باين فيها وفي حتة الكرتون باين فيها، فهعملها بنفس الطريقة. وده يا حبيبي شكل الفانوس النهائي اهو، شكله جميل جدا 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 بعد ما عملت التاتش بتاعي بقى. انا عملت الاسترس برضو من فوق زي ما قلت لكم. هنا الايدين حطيت لها كده، كان عندي خرزتين كده شكل بعض، حطيت على كل ايد واحده. من فوق كده حطيت نجمتين على الفانوس من فوق. وعملت بقى الشريط الستان ده من فوق علشان برضو يعني يتشال من فوق ويتشال من الايدين. بصوا الحاجات اللي في قلب البرطمان من جوه شكلها جميل قوي قوي يعني. وبصراحه فكره البرطمان الازاز فكرته سهله جدا جدا، اسهل مما يكون يعني. وكتبت رمضان كريم كده بورق الفوم الابيض. بصوا يعني كتبت كلمة رمضان كريم. طبعا ما رضيتش اصورها لان انا يعني خط مش حلو شوية، مش بعرف اخطط يعني. بس الى حد ما هي طلعت شكلها حلو وجميل. شكله عجبني قوي قوي يعني. وده بقى كان الفيديو بتاعي النهارده. يا ريت لو اول مره تشوفي القناه تعملي اشتراك للقناه وتعملي لايك للفيديو، وبرده تعملوا شير علشان يجيب مشاهده حلوه. واي حد حابب اللي هو ينفذ الفكره ينفذها، اعملوا مشاركه اللي هي تحت الفيديو، اضغطوا عليها وشيروا بقى مع اصحابكم وحبايبكم يعني علشان يستفادوا برضو من الفكره.